السلام عليكم شباب، شلونكم؟ صحتكم؟ اليوم شرحنا شلون نركب mode جهاز مكرر هذا بالعربي، نعم، مال بورنيس. هسه اول شي تدخلون عن هاي قناتي، هاي قناتي وهاي user ي عمار 113558. هسه نبدي. هسه بعد ما تنزله وتكمل دوس هنا الشفتات، حفظ في التنزيلات، دوس حفظ في التنزيلات. ترى هذا من هذا الشريط، ترى حد ما يوصل لل100 كمل. هسه نروح على زر ارشيفر. هسه بعد ما تاخذ هو زر ارشيفر، تدخلون على download تليجرام هاي وتدوس عليه هيك مشهد، ندوس عليه هذا هيك، وذن كذا تاخذون نسخ كذا. هذه هسه هذي مو هيجي، هسه مو هيجي نستبدل. أو بعدين ذا ندوسها مرة واحدة هيك، بعدين يكون وضغط، لا، تروح على هاي نسخ، تطلع تروح على اندرويد OBB، لا عفوا، data، اندرويد data، تروح على اللعبة، انا طايفة هذا. هسه نانا تلصقه، نانا تلصقه. اول ما تلصقه بتروح على اللعبة بعد ما دخلت على ما تشوفون دخل فيديو مشاكل. يقدرون طبعا اي شيء تعطونه بدون اي مشاكل، بدون اي مشاكل. مثل ما تشوفون بدون مشاكل. هذا ارهابي، هذا ارهابي. شلون عجبكم من هنا الشرح؟ ما في.